سادتي سادتي أعزائي المشاهدين في كل مكان، أهلاً وسهلاً بكم. مصر كالعادة يا سادة تستمر في إبهار العالم والغرب بالتحديد بحضارتها وثقافتها التي لا تنتهي وعظمتها 4 5 7,000 سنة من الحضارة والدروس الإنسانية. وكالعادة مصر لا زالت تفرز وتفرخ رجال يستيقظون مبكراً بينما ينام الآخرون، وينامون مبكراً بينما يسهر الآخرون يشاهدون التلفزيون. رجال عاشوا ويعيشون من أجل مصر وماتوا ويموتون من أجل مصر، ومات العديد من الرجال بسببهم برضو من أجل مصر. ورجلنا اليوم هو واحد من هؤلاء الرجال الذين أبوا أن تنحني مصر أو تركع، فانبرى لها حامياً ومحامياً، وكيل نيابة وقاضياً، سجاناً وجلاداً ومغفآتي. وضع روحه على كفه قفز في غمار معركة اللاوعي الإنساني ليسلك بلاعته ويوجه قطعان المصريين مرة أخرى نحو بر الأمان، زاهداً في أي مجد شخصي أو مكسب دنيوي أو أي استفادة يمكن أن تترجم إلى أرصدة بنكية. يقولون عنه قائداً، يقولون عنه معلماً، يقولون عنه قيمة وقامة، ولكنه يقول عن نفسه أنه فقط أخ كبير. سيتحدث لنا أخ كبير اليوم عن رحلته الاستثنائية لفرنسا، والتي تأتي كجزء من حملة شعبية تلقائية عشوائية لتجميل صورة مصر في الخارج والاستفادة من نجاحات الغرب وتصدير نجاحات مصر للعالم. فهذا هو الإنسان المصري، عاشق للتحديات، محب للمعجزات. فكما قال المؤرخ الألماني فهرنهايمر ماكس بلانك انستيتيوشن: إذا أردت أن ترى ضحكة المصريين فاطلب منهم المستحيل، أما إذا أردت أن ترى دموعهم فاطلب منهم استخراج بدل فائد للبطاقة من العباسية. دلوقتي واحنا المفروض مستنيين أخ كبير يوصل المكان هنا، فعلى ما يوصل هنبقى بنتفرج على حاجة كده بتعرض تاريخ أخ كبير تقريبا، وبعدين نرجع تاني نكمل باقي الحاجات. لكل أخ كبير أب كبير وجد كبير وجد جد كبير. كان هذا الرجل هو من قامت من أجله ثورة يوليو العظيمة، وكان بمثابة رمز للجيل الذي ألهمته قيم الاشتراكية. عمل طباخاً لدى أسرة إقطاعية قبل الثورة، وعانى من ظلمهم وقسوتهم واحتقارهم وطبقيتهم البغيضة. لذا كان مجيء عبد الناصر ورفاقه بالنسبة له هو طوق النجاة وعدالة السماء. من أجل أمثاله كان قانون الإصلاح الزراعي ومجانية التعليم، ولأجلهم كانت أموال التأمين. لذا فليس غريباً أن تكون صورة عبد الناصر الباسمة معلقة في إطارها المذهب الغليظ في قلب منزله المتواضع المعفن حتى الممات. الغريب أن نفس هذا الشخص البني آدم الوطني المخلص لثورة يوليو، عندما جاء الضباط الأحرار ليصادروا ممتلكات الأسرة الإقطاعية الشريرة، وضعت الأسرة مجوهراتها في صندوق وطلبوا منه أن يخفيه، فوافق وساعدهم مسرورا، ثم أعاد لهم ثروتهم بكل أمانة فور مغادرة رجال الثورة بكل فخر. احتار أساتذة علم النفس بجامعة حلوان في تفسير هذا التصرف الغريب والمتناقض، إلا أن النظرية الأقرب للإقناع حتى الآن هي أن مرآة مثل مرآة الحب عمياء. ومن نفس هذه الأسرة المثالية أتى الأب في عام 1967 وهو مراهق بشنب أخضر، فتح التلفاز في ساعة عصاري ليشاهد الرئيس الفيلق الراحل جمال عبد الناصر يلقي خطاب التنحي بعد الهزيمة الغير مهمة قوي اللي حصلت وقت حكمه للبلاد، وذلك لأن القوى العالمية الشريرة حاولت بشتى الطرق منعه من إغراق الشعب في العدالة والحب والسلام والرخاء والبروباغندا الصادقة الصدوقة. متأثراً بخطاب التنحي وما حركه في داخله من دادي إيشوز، هرع الأب يجري إلى الشوارع مع رفقائه الصغار مرتدين الكلوتات في أدمغتهم كتعبير رمزي عن تقديمهم لرؤوسهم كقرابين للزعيم في حربه المقدسة. كان هؤلاء الأطفال النجباء البسطاء المبربرين أول من صرخ بالعبارة التي صارت رمزاً لهذه الحقبة، بل وما تلاها من بعد ذلك من حقب وأحقاب: لا تتنحى لا تتنحى، مصر دولاب ومعاك مفتاحها. وفي نهاية هذه السلسلة العظيمة من اللآلئ تأتي الجوهرة الكبرى والكوكب الدري، الأخ كبير نفسه.
شاء الله وحده أن يأتي في هذه اللحظة التاريخية لينقذ هذا البلد الحزين من السقوط في غياهب الضياع وأوهام الحرية وفداحة أثمان التغيير. جاء ليبني الوعي ويشحذ الهمم وينظف العقول والشوارع ويبني الكباري مكان الأشياء، ويضمن أن السلسلة الكريمة لن تنقطع، وأن مصر بإذن الله لن تتغير مهما كيدت لها المكائد. إنه يا سادة ثانية تقريبا أخ كبير وصل. اسمح لي يا فندم في عجاله سريعه اشرح لحضرتك الانجازات اللي احنا عملناها خلال الفتره اللي فاتت بناء على توجيهات سعادتك. ده يا فندم زي ما حضرتك شايف المركز المصري الفرنسي الدبلوماسي العالمي الشعبي المستدام لتعضيد العلاقات بين مصر وفرنسا جاهز. يا فندم معلش يا فندم ده بس ريش اتفضل يا فندم اتفضل. هو ده كله تبع طبعا؟ يا فندم ده كله تبعنا. زي ما حضرتك شايف هنا يا فندم ده الريسبشن وهنا ده الموظف الريسبشن يا فندم. استنى. بونسوار. فرانسيز صح؟ فرانسيز. ايوه مع ان شكلك مش فرانسيز بس انت فرانسيز، انا عرفت ان انت فرانسيز. Excusez-moi, vous dites quoi, monsieur? لا انا بقول لك يعني اللي هو اللي يعني عايز اقول له اللي هو تقبض كام وعندك كام عيل وتيجي تركب المعديه والحاجات دي. ممكن حضرتك تقول له فوز ابيتي او. ها؟ فوز ابيتي او. عم تتكلم عادي يا عم ده الصوت. ما هو ده فرنساوي. هو ده فرنساوي؟ طبعا يا فندم. بقول له كده؟ والله يا فندم فرنساوي والله يا فندم. Vous avez tout. Ah, monsieur, non seulement ne parlez pas bien, mais si vous passez votre temps à ne pas bien parler, moi je ne peux pas entendre. Parlez-moi bien le français. انا عايز اقول لك On va simplifier les choses, je vais vous faire comprendre les ايوه choses. ماشي ما انا فاهم بس هو انا عايز بس اقول لك اللي هو ايه انت عايز Monsieur, franchement, si vous continuez comme ça à parler l'arabe, moi je n'entends pas. Parlez le français, je vous explique les choses en français. ايوه C'est encore mieux. يا فندم هو مش فاهم يا فندم مش فاهم بعد اذن حضرتك ممكن شفت ما طلع مش فرنساوي قول اللي انت قلته لي معلش لو كنت فرنساوي كنت يمكن ده بسبب انا يا فندم يمكن انا اختلط على الامر يا فندم معلش حضرتك Désolé, اتفضل monsieur. معايا. لا ما يجراش حاجه عادي Vraiment pas le français, je sais pas vous voulez. Parlez le français. اه لا عينينا ليك ميرسي يا عينينا فندم ليك عينينا ليك ميرسي اوفر. واضح ان احنا اسعدناه معلش ما سامحوا عليك ميرسي Désolé, monsieur. لا لا ما يجراش حاجه اتفضل يا فندم معايا حضرتك هنا. اتفضل يا فندم كده. هنا ايوه يا فندم هنا. يا ابني ده بدروم ده ولا ايه؟ لا يا فندم ده حضرتك بس شكلكم بتضغط اعضاء ولا ايه؟ عندي نقرص انا عارف ان يا فندم في ناس بتستنى. اتفضل يا فندم خدنا المكان ده بمثابه فناره لنشر افكار حضرتك. فناره ولا مناره؟ فناره او مناره يا فندم عادي يعني احنا خدناها يا فندم عشان نقدر ننشر من خلاله ونعتبره يعني فناره او مناره نشر افكار حضرتك بشكل دائم ومستمر ومتجدد ودائم ومستمر ومتجدد عشان افكار حضرتك يا فندم تنتشر اكثر بشكل دائم ومستمر ومتجدد. دواليب يا فندم دواليب في دواليب يعني بشكل مستمر متجدد ولا ايه؟ دائمه ومتجدده ومستمره. حضرتك دي يا فندم القاعه يا فندم والجمهور بيتصل حضرتك جوه. اتفضل يا فندم في معيه الله. في ايه؟ في معيه الله يا فندم. اتفضل. رحبوا معايا بأخ كبير. هو ده يا فندم لا يا فندم بليز يا فندم من فضلك. ايه عايز ايه؟ اتفضل الجماهير اعمل ايه؟ مستنيه حضرتك يا فندم. ايه؟ الجماهير مستنيه حضرتك. اعمل ايه؟
اتفضل على المنصه. لا منصه. لا يا فندم. لا منصه ايه يا فندم طب حاسب بايدك بس عشان انا اسفه انا اسفه العادات والتقاليد. انا اسفه. هي دي هنا المنصه دي ايوه يا فندم. اقول الخطاب. ايوه طيب ماشي نقول خطاب، ايه المشكله يعني؟ احنا هنغلب. اعزائي الصوت جز، شعب مصر الحبيب. طبعا في 4 مصريين، الباقي كله البتاع بتسقط عادي. اوكي. يا ابناء هذا الوطن الغالي علينا والرخيص على السائح الاجنبي، تحيه طيبه لكم اينما كنتم، اللي هو انتم، واينما كنتم انتم برضك اللي هم اللي جوه. يا من بكم ولكم ومن اجلكم نهضت مصر. عشان ايه بقى نهضت منكم؟ نهضت لتاخذ منكم ما لكم وتعطيكم ما لكم. يعني هي خدت منكم ما لكم وادت لكم ما ايه ما لكم. الله ينور عليكم. تحيه طيبه لكم كلكم وازيكم يا عبد الله. الناس مش متطعمه يا عبد الله ولا ايه؟ لا يا فندم المروحه والله انا اسفه. اوكي. خدنا في العام السابق نتفرغ انا وفريق من الفشل زي ما انتم شايفين لتنفيذ العديد من المشروعات والمبادرات التي تهدف لخدمه مصر والمصريين. وبدانا هذه الرحله مع واحده من اهم الدول التي تربطها بمصر علاقات تاريخيه متميزه، الا وهي المملكه الفرنسيه المتحده. رغم سنوات الاستعمار والعنصريه والتعالي الثقافي والاورينتاليزم ما يجراش حاجه عادي، لاننا طبعا كما نعلم جميعا ان الغرب بيتامر علينا، دي مساله مفروغ منها، ولكن لحسن حظنا ان الغرب لا يعلم اننا نعلم ان هو بيتامر علينا. في بدايه رحلتنا للمملكه الفرنسيه واجهتنا بعض الصعوبات بسبب وجود حاله من سوء الفهم المتعمد. رغم كل هذه التناحه من الجانب الفرنسي، نجحنا والحمد لله في استغلال جشع الجانب الفرنسي وازدواجيه معايير الجانب الفرنسي، ودعمنا نهم الجانب الفرنسي الدائم للمال، واستغلينا كل هذا طبعا لمصلحه الجانب الفرنسي. لنخمد تماما اشكاليه بقى حقوق الانسان والما انسانش، واصبح كل هذا الكلام يعني ايه اللي كانوا فالقين دين ابونا بيه كلام من الماضي وزرت في الهواء لا مكان له الا على اهاوي المثقفين في وسط البلد وبعض جامعات البوست كولونياليزم واللزبنه. فكما علمنا التاريخ دوما انت تريد وانا اريد والفلوس تفعل ما تريد. كان على راس اهدافنا في هذه الرحله النبيله التالي: تحسين صوره بتاع كل ما احط ايدي برودكشن يعني ايه؟ تحسين صورة مصر والطريق لنظامها وانجازات قانون العالم المتحضر القذر ودحض الاتهامات المغرضة المتعلقة باوضاع حقوق انساننا في مصر، ونجحنا فعلا في تنفيذ ذلك باعتمادنا على افكار جريئة من خارج الصندوق حرفيا، وسنستعرض طبعا هذه الانجازات مع حضراتكم بالتفصيل اثناء حوارنا مع الاخوة الاعلاميين. 2. تنشيط السياحة الفرنسية لمصر وتعظيم العوائد الناتجة عن الاتجار المعلن وغير المعلن في الاثار، وتشجيع الجانب الفرنسي على الاستمرار في استغلال اثار اجدادنا العظماء وممتلكاتنا الثقافيه التاريخيه الهامه التي تزين متاحفه وميادينه، طالما هيسيبنا في حالنا ويتوقف عن فتحنا امام اللي هيسوى واللي ما يسواش. 3. الاستفاده من الخبرات الفرنسيه المتطوره في مجالات مثل صناعه الاسلحه وعنف الشرطه الممنهج ضد الاقليات، والاستغلال الاقتصادي الناجح والمستمر للمستعمرات والدول الافقر وخصوصا في افريقيا. كما طمحنا للتعلم من تجربه المملكه الفرنسيه المتميزه في اذكاء الثقافه القوميه الوطنيه الجمهوريه المعتزه بنفسها والمنعزله عن المتغيرات الاجتماعيه في العالم الحديث، والمحافظه المتكلسه على العادات والتقاليد الباليه الاصيله، والاصرار المخلص على انكار جرائم ومذابح الماضي وكنس المشاكل تحت السجاده، والتظاهر بان كله تمام طالما الرجل الابيض تمام، او كما يقول اخواننا الفرنسيين سا فا. ومن الواقع حرصنا على ان تتسم علاقاتنا مع العالم الخارجي بالتوازن والنديه. حرصنا ايضا على نقل الخبرات المصريه المتميزه للجانب الفرنسي وعرض قدرتنا على المساهمه الفعاله في حل الكثير من المشاكل الخطيره في المجتمع الفرنسي، مثل مكافحه انتشار الالحاد في المجتمع الفرنسي، مكافحه انتشار الشذوذ في المجتمع الفرنسي، مكافحه استقلال الفتيات عن منازل اهاليهم في المجتمع الفرنسي بسبب صغر حجم المنازل، ومكافحه الفتيات عموما في المجتمع الفرنسي، ارتفاع اسعار الخضروات والفاكهه في المجتمع الفرنسي، مشكله برضه غير مفهومه، والمساهمه في حل لغز غياب الشطافات عن الحضاره الفرنسيه. والله انا بكلمكم والله اعلم باللي بيا. المساهمه في حل لغز غياب الشطافات عن الحضاره الفرنسيه وتاثيره على ثقه المواطن الفرنسي في نفسه والواضحه من البادي لانجوج العلق الخاص بالشخصيه الفرنسيه. منور يا سباستيان. وانطلاقا من النجاحات الباهره التي حققناها في كل هذه المجالات، قررنا انشاء هذا المركز العظيم الذي تشاهدون جماله وحلاوته وجدعنته الان، ليكون مناره وفناره ونافوره بقى
دائمه تشع للابد لخدمه المصالح المشتركه بين البلدين، او بمعنى اصح المصالح المشتركه للاخوه الكبار في البلدين، او على الاقل تفضل تشع لحد ما نفهم الرئيس القادم هتكون اجندته ايه بالظبط. الرئيس القادم الفرنسي طبعا. مش عايزين شويه حلل قاعده اساسا عمال ايه واحنا اللي هنلبس في الاخر. خلال هذه الرحله الشاقه الكئيبه التي كانت سماتها الاكثر وضوحا هي الملل المستمر والانخفاض الحاد في فيتامين دي والحرب التي لا تنتهي ضد الفطريات، تعلمنا ان هناك الكثير من القيم المشتركه العظيمه التي تجمع هذين الشعبين. فتحت جفاف وبروده وتلامه وتناحه الشخصيه الفرنسيه، وتحت ندالتها المعتاده وتنصلها الناعم من مساعده الغير، وتحت التظاهر الفرنسي الدائم بعدم الاعجاب باي شيء وبصعوبه الارضاء، اكتشفنا مخزونا ضخما خفيا من الصفات المحببه لدى الانسان المصري، زي على سبيل المثال ولا الحصر حب البيروقراطيه وعشق الاطعمه المتعفنه ذات الروائح الكريهه، وايجاد صعوبه كبيره في تعلم اللغه الانجليزيه، والتلذذ بالعنصره على الجزائريين. اخواتي قصدي بلاش اخواني ديت. رأيتم في السنوات الماضيه كيف كسبنا معركه الوعي الداخلي في داخل ربوع وطننا مصر، ونجحنا في تطهير البلد بالكامل من كل شوائب النقد والمعارضه والتفكير، وانفردنا بواقع مثالي لما كان فيه الا للصوت الواحد والفكر الواحد. واقع ضيق الى حد ما، يعني لا يستوعب من المصريين الا اصحاب الايكيوهات المتواضعه وعشاق الدوله وقيادتها وسماعين الكلام والمشيين جنب الحيط وفقراء الخيال والجبنات. في كتير بقى في الكاتيجوريز ديت كلها الحمد لله، فهذا الواقع يعني ايه لم كويس، الا اننا في النهايه صنعنا امر واقع. وانطلاقا من هذا النجاح ها نحن نمد ايدينا الملوثه الى ايادي العالم الملوثه لنستكمل مشوار البناء والتعمير والتعدين والتعديم، ونستغل هذه الفرصه نشكر الله سبحانه وتعالى الذي دائما ما يرسل لنا اولاد الحلال اللي شبهنا في كل مكان ليستمر التعاون والخير للابد. شكرا والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته. مش تلبس لا خلاص انا هروح. لا يا فندم اتفضل من هنا. هنا؟ ايوه. ايه اعمل ايه هنا؟ ده دورة الميه ولا ايه؟ ادخل من هنا. ادخل هنا؟ ايوه. طب امال ايه هنا ايه؟ اخش. لا اهلا وسهلا بحضرتك يا فندم. اهلا بيك. اهلا. حضرتك مختفي بقالك فتره. بعطش السوق. يعني ايه؟ بعطش السوق عشان يبقى في حاله كده من التلذذ بقى والاشتياق وكده، فاهمه انت الاساليب اللي هي المانيبيوليتيف بتاعت الابيوسيف بوي فريند. اوكي. ازاي قررت يعني انت بقى تسافر وتيجي باريس، وكانت ايه الاهداف والحاجات دي؟ طبعا هو انا لما اجي الى باريس هو جزء من حمله شعبيه دبلوماسيه تلقائيه عشوائيه يعني مرتجله. عارف حضرتك لما بيكون مثلا ايه سياده الرئيس جاي بيزور مثلا حاجه ولا بتاع، اي رئيس يعني مش بتكلم على رئيس محدد، اي رئيس. ايوه مظبوط. وبعدين مش بيبقى هو لما بيوصل كده مش بيبقى فيه على الرصيف ناس كده بالصدفه واقفين كده على الرصيف كتير. ايوه مظبوط. واللي لابسين كلهم بني دايما. مظبوط. ومعاهم علمه. ايوه مظبوط. هو نفس الفكره اللي هو ده تعبير عشوائي وتلقائي ومرتجل وعفوي عن الحب والتدعيم والفعفصه في الحب. يعني حضرتك جيت فرنسا مخصوص عشان تمسك اعلام وتقف على الرصيف تستنى الرئيس؟ ايه الهبل ده يا استاذ؟ انا بموقعي دوت اجي اقف على الرصيف عشان اخد 60 يورو وجبه والكلام الفاضي دوت. هما بياخدوا 60 يورو وجبه؟
لا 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 طبعا ما بياخدوش. هو انا بقول يعني مثلا هايبوثيتيكال، يعني هايبوثيتيكال. عارفه يعني ايه هايبوثيتيكال؟ ايوه يا فندم عارفه. طب ما تعرفي السوجز اللي قاعدين دول. هايبوثيتيكال يعني افتراضي. ايوه انت كنت اي جي ولا امريكان؟ امريكان. اللهم صل على النبي. اللهم صل على الله النبي. يخليك. الهدف الأول من أهداف رحلتك أيوة. حضرتك زي ما قلت كان تحسين صورة مصر والترويج لنظامها وإنجازاته أمام العالم المتحضر القذر. أيوة. ودحض الاتهامات المغرضة المتعلقة بأوضاع حقوق الإنسان في مصر. حقوق انساننا. أيوة. انا واضح في كلامي، حقوق انساننا مش دعوه بالانسان عموما. مظبوط. انا بتكلم في انساني. أيوة. انا في حقوق انساني. انساني. إزاي يا فندم؟ انساني. هو انسانك. هو انسان انا اعمل فيه اللي انا عايزه بقى، افرده واتنيه اكويه. طيب. هو انساني. زي ما حضرتك عارف الغرب بيستهدفنا من زمان طبعا. والاستعمار كان معتمد بشكل كبير على تشويه صورة مجتمعاتنا وتصويرنا كهمج. ايوه كان بيصورنا متخلفين. بالكلوت. عشان كان مظبوط بيبقى عندنا في كهمج القريه ويصورونا بالكلوت، يقول لك بص مظبوط. عشان يصورنا كمتخلفين. ايوه. والصور دي مزروعه في اعماق المجتمع مدفوسة. الاوروبي. حضرتك ازاي استهدفت بقى تغير الصوره دي؟ هو بس مبدئيا يعني انا عندي بس ايه مشكله صغننه مع ان احنا نقعد كل شويه نقول الاستعمار ومش الاستعمار وما اعرفش ايه وبتاع، لانه يعني مفيش داعي نفتح الملف دوت، لانه الاخوه انا ما بيحبوش يسمعوا الكلمه دي كتير. الاستعمار. واحنا مش عايزين نوترهم، يعني احنا ايه المواضيع يعني على الحروكروك، فهنقعد نقول لهم انتوا استعمرتونا وخدتوا مننا اللي مش عارف ايه وضغطونا في ذيل التاريخ. ليه؟ احنا عايزين المراكب تمشي والدنيا وبعدين اصل احنا لما نقعد نقول للمواطن الاسمر الساذج دوت الاستعمار ومش الاستعمار ويبدا بقى مثلا يقرا في التاريخ، تبقى مصيبه. يعني مثلا ايه ان احنا جوه عندنا نقول مؤامرات والغرب بيتامر. الغرب مش عارف بقى الغرب ده اوله فين واخره فين، يعني استونيا في الغرب ماشي، الغرب عموما بيتآمر علينا واوعى الكهرباء وهلوس انت ما تخافيش. اوكي. كده بيننا وبين بعضينا. انما لما نروح عندهم نقول لهم اللهم صل على النبي وايه الجمال دوت وايه البرج ايفل دوت وايه الحضاره والحقوق الانسان ديت، ربنا يبارك لكم يا رب وان شاء الله نبقى زيكم وكده. هات بقى. اوكي. هم بيحبوها قوي دي. ده بالنسبه للماضي. أيوه. طب والحاضر ماله؟ طيب حضرتك شايف لما هم يتكلموا عن اوضاع حقوق الانسان في مصر ده برضو مش تشويه؟ طبعا تشويه. طيب وحضرتك ازاي قررت تغير ده؟ موضوع ان هم يتكلموا عندنا في حقوق الانسان ده موضوع دليل على تخلفهم برضو، ان هم شكلهم متقدمين ومتطورين ويوعوا على الحروب والتكنولوجيا والجيل الرابع وبتاع، بس تخلف برضك، لانه هم الناس دي مش عندها جساويس عندنا في قلب البلد. اكيد. هذه الجساويس لو كانت بتفهم كانوا عرفوا من بعد اسبوع في البلد ان احنا ما عندناش مشكله في حقوق الانسان، لان احنا ما عندناش حقوق انسان في البلد. يعني فهو جاب المشكله دي منين؟ يعني انا لو عايز اشنع على حضرتك مثلا لا قدر الله هقول لك انت مثلا ايه ده دي مهمله في عيالها. طب هم فين عيالها؟ انت لازم تكوني مخلفه الاول عشان يبقى الاكذوبه تصدق. احنا عندنا في مصر معروف ان عندنا 3 حقوق. ايوه يا فندم. ايوه هم حقوق عربي، حقوق انجليزي، حقوق فرنش. ده حاجه غير كده ده تاليف بقى، ناس بتالف. طيب عظيم. أيوة. حضرتك بقى مش شايف ان اللي حضرتك بتقوله ده بيرسخ نفس مفاهيم العنصريه انت قصدك عشان انا بقول لهم يعني احنا عندنا ما فيش حقوق انسان، فانا كده كاني بقول لهم ان احنا مش انسان؟ ايوه بالظبط. اوكي. في سؤال غير ده؟ يعني حضرتك مش شايف ان القيادات في المجتمع الاوروبي بتحاول قيادات ايه يا بابا؟ قيادات هنهبط بقى؟ هنهبط؟ قيادات ايه؟ قيادات يعني عندهم فاسده دي معروفه، عشان كل اسبوعين 3 بتلاقي واحد اتقبض عليه وتهمه رشوه، تهمه مش عارف فساد، دفع فلوس الكامبين بتاعته على عشيقته، فساد اهو. انت عمرك شفتي عندنا اخبار زي دي؟ ده دليل على ايه؟ مفيش فساد. طيب فهمتها. يعني حضرتك مش حاسس ان في فرق بين الديمقراطيه في المجتمع؟ يا بنتي انا رجل سياسه، اولا رجل، ثانيا سياسه. اولا رجل، ثانيه بس من الاخوه يخلصوا التصفيق. اولا رجل يعني ما بحسش، معروف. ثانيا سياسه يعني بحس باللي انا عايز احس بيه، لان انا ما ينفعش ان انا اكون تحت يدي كل هذه المسؤوليات، كل هذه الفولورز زي ما انت شايفه، واترك مشاعري عرضه للتلاعب بمتغيرات الحياه من حواليا. اتفرج على دوكيومنتري اعيط، ده ينفع كده؟ ابقى رجل سياسه ازاي؟ لا، مشاعري تحت مني، انا اللي اتحكم في مشاعري وليست مشاعري هي اللي تتحكم فيا. والحمد لله رب العالمين، دلوقتي ربنا مديني من يعني مدد من عنده يجعلني مش بس بقى انا اشعر باللي انا عايز اشعر بيه، ده انا بخلي الناس تشعر باللي انا عايزها تشعر بيه. مش سهله دي، خلي بالك. طيب مش حاسس بحاجه؟ لا. اوكي.
حضرتك مش شايف ان المواطن الاجنبي بيتعرض لظلم اقل من اللي بيتعرض له المواطن؟ احنا هنقعد نقيس بقى، هنوقفهم قبل بعض بقى ونقول له وريني انت الجندر ايشوز بتاعتك وانت وريني الايدنتيتي ايشوز. طب يا فندم بس ماكرون مثلا ستيل ما يقدرش يعمل كل حاجه هو عايز يعملها، حتى لو هو عايز يعملها عشان في قوانين بتمنعه من ان هو يعمل كل حاجه هو عايز يعملها، بس في مصر مفيش. حضرتك بتكلمنا؟ سوري بقى. يعني يا فندم انا دلوقتي عايزه اتكلم عن الحقوق والحريات. ليه بس؟ ما احنا قاعدين قاعده حلوه اهو وعمالين الناس مبسوطه وبتضحك، ليه نتكلم في الحقوق والحريات والقرف دوت؟ يا بنتي يا فندم الشعوب في الغرب ليها كلمه. لا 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 مش هنهزر بقى. شعوب ايه اللي ليها كلمه ماما؟ ما احنا شايفين اللي فيها. امال انت فاكره يا استاذه جولفيدان ان هم ايه؟ اسماء. اسف على ايه؟ اسماء. اوكي. انت فاكره ان هم يعني لما بيتكلموا عن حقوق الانسان والكلام دوت يعني من خوفهم قوي يعني على المواطن الاسمر بتاعنا؟ طب ما كانوا خوف على المواطن الاسمر بتاعهم. او الاصفر حتى. بص الراجل الاهوت ده قاعد مقرفص ازاي. مكرون بقى قاعد يعني مش جاي له نوم على المواقع المحجوبه في مصر، مش عارف انام. ده ولا هوا يا ماما، الناس عايشه عماله تغرف في فلوس. صلي على النبي والنبي يا استاذه جولفيدان. طيب يا فندم، على المستوى الفردي ازاي نقدر نحسن الصوره دي؟ حلو بقى، دي الاسئله الجميله. اوكي. الاسئله دي احبك، انما تقعدي تقولي لي حقوق وبتاع، ما انت كنت ماشيه كويس. طيب كيف ان هو محسن على المستوى الفردي؟ على المستوى الفردي مظبوط. انا عندي واقعه في الموضوع دوت كانت جميله جدا. كنت في صيدليه هنا جنبنا كده اهوت، وبشتري مش فاكر قنادم ولا ايه. قنادل ايه؟ ها؟ ايه القنادل دي؟ لا مالكيش دعوه انت بموضوع القنادم ده، خليكي في اللولو. انت القنادم دي بتاعتنا احنا. فبشتري وبعدين الراجل الوسخه بيقول لي انتوا بالفرنساوي طبعا، انتوا ليه ما عندكوش حقوق انسان في مصر والناس بتتحبس ومش عارف ايه. طبعا انا قمت يعني في المواقف العاديه كنت زماني صفخه بعلبه القنادم دي في خلقته ومدغدغ دين ام الصيدليه على دماغه عشان اعرفه بقى من هي مصر اللي علمت العالم الحريه والعداله وتقبل الاخر. طب اهدى يا فندم. طيب اهدى من فضلك يا فندم. انا هادي اهو. احنا بنتناقش يا فندم. بس الحمد لله يعني وقتها ربنا فتح عليا يعني، وانا تمسكت من اعصابي. زي بقول لك انا بتحكم في مشاعري، مش مشاعري هي اللي بتتحكم فيا. فتمسكت من اعصابي وقمت عامل فنت كده زي اللي هو بتاع كريستيانو رونالدو. وبعدين قلت له ولا لماذا لا تحدثني عن باقي حقوق الانسان؟ ولا هي حقوق الانسان عندك بس تظاهر وتكسير وقله ادب ووساخه؟ اين الحق في الملبس؟ اين الحق في المسكن؟ اين الحق في التشريف بعد الكاكال لما انتوش لاقيينه هنا؟ طيب اوكي. اين هذه الحقوق؟ فافهمته طبعا، ما عرفش يرد، يعني غالبا ما عرفش يرد لان كنت بتكلم بالعربي. هو ما فهمنيش، بس انا على الاقل انا حسيت ان هو ما عرفش يرد. معانا فيديو المفروض بيوري تجربه عمليه حضرتك عملتها هنا في باريس، بتقول انك اكتشفت من خلال التجربه دي الطريقه المثلى لتحسين صوره مصر امام المجتمع الفرنسي. حصل. بص هي الطريقه دي وهتلفي وهتدوري وهتسالي وهتروحي وهتيجي، مفيش غير الطريقه دي احسن طريقه لتحسين صوره مصر في المجتمع الفرنسي. ما كانش في طريقه غير دي. مفيش غير دي، وخدي الكلام مني، عايزه تلف بره وتدوخي دوخي، بس هي مفيش غير الطريقه دي. جميل. واللي عنده طريقه احسن يوريها لي. طيب ماشي، نشوف الفيديو مع بعض. كده ايه عايزين نلفه علشان البوك ما يضحكش عليك. Oh pardon. Pardon, désolé. Oh excusez-moi, c'est moi. C'est vous qui apportez le truc. Ah c'est pour toi le truc. هو ده يا فندم، هو ده. Ah ok. Donc c'est dans quel but que vous voulez utiliser ces armes exactement? بيقول لك ما هو هدفك من شراء السلاح بالظبط. وانت ما هو هدفك من بيع السلاح بالظبط؟ Quel but tu as vendé des armes exactement? Ah non mais moi je vends des armes parce que c'est mon boulot, c'est mon gagne-pain. بيقول لك هو بيبيع السلاح عشان ده شغلته واكل عيشه. وانا بشتري السلاح عشان شغلتي واكل عيشي. Lui aussi, il a acheté des armes pour son boulot et son gagne-pain. Ah oui mais j'ai besoin de savoir pourquoi vous voulez acheter ces armes pour vous aider à choisir celle qui vous conviendrait le mieux. هو بيقول لك يعني هو عاوز يعرف هدفك من شراء السلاح عشان يعرف ايه السلاح المناسب ليك. حارب الارهاب. combattre le terrorisme. Ah oui, la légitime défense évidemment. قصدك يعني الدفاع عن النفس. Alors, j'ai ça qui est très bien. Celle-ci, exactement, pratique et efficace. ماشي هو حلو وكل حاجه، بس يعني صغنن قوي، احنا عايزين حاجه كبيره كده، حاجه تفرتك الراجل.
Mais c'est très beau. Il y a quelque chose pour plus grand, plus agressif, quelque chose pour torturer avant les tuer. J'ai quelque chose d'un tout petit peu plus grand. ما Je vous montre. اللهم صل على النبي. بسم الله اللهم صل على النبي. الله اكبر. ما بلاش الله اكبر في السياق يا فندم. Mais pourquoi vous voudriez torturer quelqu'un? هو بيسالك يعني هو ليه انت عاوز تعذب واحد ليه؟ ارهابي بوسخه. C'est un bâtard terroriste. Oui, mais si vous pouvez le tuer, pourquoi vouloir le torturer? Ça résout pas le problème. اذا كنت يعني هتقتله وانت عاوز تعذبه ليه يعني؟ ما انت خلصت المشكله. قعدتله ايه وعذبه ايه؟ بقول لك تيروريست عارف اللي هو ابو دقن ده. Oui, mais si le but c'est de lutter contre le terrorisme, pourquoi vouloir jouir de la torture? ما هو فاهم يعني يا فندم يعني اذا كان هدفك القضاء على الارهاب يعني ايه الهدف من التلذذ من التعذيب؟ تلذذ من التعذيب؟ انت جايب لي واحد شمام كله اشتري منه سلاح؟ احنا جايين نشتري مارشميلو يا عبد الله ولا ايه؟ اسكو فوزيت عن شمام كله؟ انت بتقول له ايه يا عم شمام كله ايه؟ Ok, ميرسي. ok, ça fera 24 500 euros. ولا 25400 وحاجه كده. اديله اديله مطرح ما بتديله. ايوه هيشوف الفلوس يريل طبعا. حلو كده؟ تمام الفلوس؟ تمام يلا السلام عليكم بقى كنت سنه وانت طيب مع السلامه باي باي. Mais j'aurais besoin de voir votre permis. عاوز تصريح. تصريح ايه؟ كلب غميل. Votre permis d'armes, de port d'armes. تصريح حمل سلاح. اه لا احنا بنشتري من غير تصريح احنا تمام. انا في سان بيرمي. Vous savez bien que je ne peux pas vendre ces armes sans permis, même pas une balle. بص حضرتك هو بيقول لك ما ينفعش تشتري سلاح ان شاء الله حتى رصاصه من غير تصريح. ان شاء الله حتى رصاصه. ان شاء الله حتى رصاصه. قال لك ان شاء الله حتى ان شاء الله رصاصه. حتى رصاصه. والله ان شاء الله حتى رصاصه. غريبه قوي السيستم دوت غير سيستم عجيب. سيستم سي بيزار ها. Bien sûr, mais imaginez que tout le monde possède des armes. Ça finirait dans un chaos, comme au Moyen-Orient. بيقول لك يعني لو الناس اشترت سلاح من غير تصريح هيبقى كلها فوضى بقى زي الشرق الاوسط. الشرق الاوسط الشرق الأوسط. زي الشرق الاوسط طب امسك كده حبيبي. ما اصل انا يعني ايه كنت بخش على النت ويعني انا برضه بقى يعني بمشي حالي كده فلقيت يعني حاجه كده على النت بس يمكن انا فهمت غلط ولا بتاع يعني كان في كده ايه زي ما تقول كده ارتكل مش ده ارتكل برضه ولا ده ايه؟ Macron refuse de conditionner le partenariat France-Égypte aux droits de l'homme. يعني اصل الحاجات دي اصلا بتبقى رزق يا عبد الله الفلوس دي لو كانت مكتوبه له كان خدها لكن لا هيش مكتوبه له بعدين اصلا مش في واحد روسي على اخر الشارع صيني حلو يبوظ بسرعه بس رخيص شغال. طيب خلاص يلا بينا نتوكل على الله خد الفلوس منه يا علي. Attendez, C'est quoi ça? il doit y avoir un malentendu. بيقول لك يعني في سوء Vous voulez تفاهم. utiliser ces armes contre le terrorisme, n'est-ce pas? بيقول لك يعني انت بتشتري سلاح ده عشان تحارب الارهاب. امال عشان احارب امي ايوه حبيبي عشان احارب الارهاب Alors je vais téléphoner à quelqu'un, veuillez patienter un instant. بيقول لك هيكلم واحد يعني في التليفون يسال على الموضوع. ماشي اسيب الفلوس؟ سيب Oui, bonjour, bonsoir. Ça va? Oui, Philippe. Voilà. Donc, pour utiliser des armes contre le terrorisme, est-ce qu'il y a besoin d'un permis? Oui, contre le terrorisme. Ah, très bien. Oui, j'attends. Oui? Ah, super, merci. Bonne nouvelle. اخبار سعيده. ايه حامل L'article 70 ou 80 de la Constitution dispose que dans le cas de lutter contre le terrorisme, il n'y a pas besoin de permis d'armes. بيقول لك يعني من الماده حاجه و70 حاجه و80 من الدستور الفرنسي بتقول ان انت لو هتشتري سلاح عشان تحارب بيه الارهاب دي الحاله الوحيده اللي ممكن فيها تشتري سلاح من غير تصريح. يا راجل شوف سبحان الله شوف البني ادم برزق ينزل من عن السماء طب الحمد لله واني كنت فاكر ان الارتكل مش ما في الارتكل بس طلع لا، في لا، ارتكل لا. طب متشكرين قوي متشكرين كل سنه وأنت طيب مع السلامه باي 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 يبقى اشتري بقى حاجه لستك بقى في الكريسماس ولا بتاع كده بالفلوس دي acheter quelque chose pour ta grand-mère au Noël. Très bien, merci, merci السلام messieurs. عليكم باي باي Mais attendez! Erma Ben Ep Masser Aoui. مجنون يا عم
أهلا بيكم مرة تانية، وبنستكمل الحوار الثري جدا مع الشخصية الاستثنائية. ايوه. وننتقل الآن لمحور مختلف، تاني محور تاني من محاور رحلة أخ كبير في باريس. ايوه. حضرتك اتكلمت عن تنشيط السياحة في مصر. ايوه حصل. فرنسا تعتبر الدولة رقم 1 في العالم بالنسبة لعدد السائحين الزائرين للأراضي الفرنسية كل عام. وزوار فرنسا تقريبا بيروحوا كل مكان فيها، من المعالم السياحية التاريخية للمدن الكبيرة والشواطئ لحد أصغر قرية. إزاي حضرتك قدرت تروج لمصر كمقصد سياحي قصاد منافسة هائلة زي دي؟ بالتناحة. أنا مقتنع إن أي حاجة تيجي بالتناحة وبالرزالة وبالزن وبالإصرار وبالبروباجندا. حضرتك شايف إن السياحة المصرية محتاجة تتطور؟ بالظبط. طبعا. أنا بصي، إحنا كفانا بقى إيه كذب. إحنا لازم نواجه نفسنا بالمشكلات. لما يكون في مشكلة نقول إن في مشكلة طبعا. لأنه بس إحنا اللي نقول. أوكي. أنا مثلا برضو من واقع خبرتي وتجربتي في هنا في هذه البلد القذرة وبعض الدول الأوروبية القذرة الأخرى، لاحظت مثلا سبحان الله إنه الشباب هنا بيعملوا حاجة عجيبة جدا. هذا الشاب من دول يقعد يتنتع في الشغل ب3 شهور، وبعدين يقوم رايح واخد الفلوس ديت ويقوم رايح مسافر على مش عارف في بلد في امستردام ولا ما اعرفش ايه، ويدخلوا كلابات سوري في الكلمه، يعني انا مش عارف ازاي اوصف بدون ما اجرح مشاعر المشاهد المصري. بيدخلوا يا استاذه جولفيدان كلوب ويلبسوا حاجات جلد وسلاسل وجنازير ويقعدوا يسفخوا في بعض زي الشيوعيين. كلوبات البي دي اس ام. ايه؟ كلوبات البي دي اس ام. ايوه هي دي. اوكي. فتخيل الانسان بيروح يقطع من جلد جتته الحي، من لحمه الحي، عشان يروح يقطع من لحمه الحي. يعني دايره مقفوله. انا قلت ما الناس دي بهذا الغباء وعايزين يتسكعوا يعني، طب ما احنا خير من يسكع. فانشأنا مشروع جديد اسمه السياحه العزبيه، وده مبني على فكره انه احنا بنستدرج هذا السائح الاجنبي وبنجيبه عندنا في مصر وكانها تجربه سياحيه عاديه جدا. تعالى اجيبك من المطار بالاتوبيس الابيس ونوديك الفندق ونوديك الكشري ونوديك الهرم والى اخر هذه الكليشيهات. وبعدين بنيجي بقى في قلب الرحله وبنفتعل مشكله. كده مثلا ايه اللي فرد الكاوتش ضربت على المريطيه الساعه 2 بالليل، وينزل السائح ومعلش يا جماعه وفي مشكله وما اعرفش ايه وبتاع والرادياتير مخروم، ونقوم مدين لهذا السائح كاميرا كبيره كده ونقول له معلش بس روح املى لنا ميه من عند الكولدير اللي جنب الاسم دوت. بس ما بنعملش حاجه بقى، احنا بعد كده بنتركه يتعامل بقى. طب الامناء بقى بيقوموا بدورهم، والسائح طبعا ايه بيبقى معاه يعني طبعا في كل اجراءات الامان والسلام لازم عشان الموضوع يبقى اوثنتيك ويبقى مقنع. اوكي. انما هو يروح هناك كل الناس لابسه نفس الكولوت وكل الناس لابسه نفس بتاع الجنزير اجراءات السلامه سيف وورد يعني. بالظبط سيف وورد. عشان ما يبقاش في مشاكل بيبقى السيف وورد ده ان هو بيوريهم باسبور. اوكي. اول ما بيوريهم الباسبور طبعا شكرا تمام حاسبوه يدوا له الفاتوره ويتوكل على الله. حضرتك مش شايف مثلا ان احنا ممكن نستخدم الحياه المعاصره في ان احنا نروج عن السياحه، بدل ما السياح كل مره بيجوا يشوفوا الاهرامات يشوفوا المتاحف والحاجات دي ومفيش اي حاجه ليها علاقه بالجزء المعاصر من تاريخنا؟ الحياه المعاصره المصريه المعاصره نقدر احنا كمان نستغلها ونروجها ونخلي الناس تتفرج عليها. هم الناس دول اصلا بيحبوا الفرجه قوي ويحبوا اللي هم الاستعمار ده، ايه ما كانوا رايحين يتفرجوا فعجبهم فقعدوا. واحنا برضه نحب الناس تتفرج علينا. انت لو وقفتي في الشارع بكاميرا وفتحت الكاميرا هتلاقي بس 4-7 جم بيتصوروا معاكم مش عايزين ياخدوا الصوره. شوف الكرم بتاع المواطن المصري. طيب ماشي، يعني كمل لنا ايه التجارب السياحيه بقى الجديده دي؟ هو طبعا موضوع الاثار موضوع كده، انا الجزء ده بالذات في السكريبت انا مش فاكره قوي فانا غالبا ههبد يعني. اوكي. بس هو موضوع الاثار عموما يعني بالنسبه لي موضوع مهم، لان زي ما انت عارفه احنا اثارنا متنطوره في كل مكان. ودي طبعا بالنسبه للاشكال القذره اللي زيك مشكله طبعا عشان الحقوق بقى بتاعت الانديجينس بيبل. اين اثرنا واين مش عارف الكاتب الجالس يعني هو ايه جالس على الارض يعني في اللوفر؟ ما هو جالس في التكييف وفي الازاز جالس. هي فرقت يعني هيجلس في اللوفر ولا هيجلس في المتحف المصري الكبير؟ طيب يا فندم حضرتك حاطط لي في السكريبت السؤال بتاع أيوة. الاحتكاك بالثقافه المعاصره ده لسبب ما. ايه الاحتكاك بالثقافه المعاصره؟ الاحتكاك بالثقافه المصريه المعاصره. المفروض انا اقول بقى؟ ما اعرفش يا فندم مش ده السؤال. مش انت عندك السكريبت كله ولا انت واخده الحته بتاعتك بس؟ يا بنتي عندي مسؤوليات يا بنتي، عمال بقى بعمل في ستاير وبسيق الارضيه وبقى مش عارف ايه، مخي دفتر. ما تساعديني يا بنت الله يساعدك، انت مش قابضه على الشغلانه دي.
جيل قذر والله العظيم. ده انا كان ابويا يقومني من عز النوم ولا انزل اصلح فردة كاوتشة العربيه، انزل على طول. 8 سنين انزل اقعد افك حيل في البتاع لما صوابعي. امال انا كده ليه؟ طيب طلعي لي الجمله اديهاني من غير ما حد ياخد باله. احنا نوينا نفتح كلوبات BDSM خلصنا الحته دي. خلصناها خلاص اكيد. ها. واحنا عندنا كل المقومات أيوة. اللي تسمح لنا ان احنا نعمل ده. ها. هو يعني ماشي. ايه جميل. طب ما نشوف الفيديو. ما انا مش يعني صعبان عليكي في حاجه حلوه قوي يعني هنا ما قلناهاش. لا. طب خلاص تخش في اللي بعده يا ماما. تشوف الفيديو. فيديو ايه؟ مش في فيديو؟ فيديو ايه؟ انا عملت مشروع. اللي هو ايه؟ مشروع علشان المواطن الابيض اللي بيحب يتفرج على الناس يجي يتفرج علينا، بس عنده بقى. فين بقى عنده؟ هنا في باريس. مشروع اسمه المتحف المصري القومي المعاصر للحياه المصريه الواقعيه حاجه. بص هو هتلاقيه تالت فيديو عندك في البتاع الكيو. يقول لي نشوف الفيديو النبي. طيب ننتقل لموضوع تاني. ننتقل بقى موضوع الآثار المصرية. ما عشان احنا اتكلمنا فيها في البتاع اللي فاتت. لا اللي جايه دي الآثار المصرية. ماشي. طيب حضرتك عارف ان فيه اهتمام في المتاحف الفرنسية هنا بالآثار المصرية. قلناها وقلنا الكاتب الجالس. ماشي جميل. حضرتك مش شايف ايوه ان الوضع ده ايوه هيبقى احسن لو مصر هي اللي فيها الآثار دي؟ هنستفيد اكتر. يعني في حد ساذج من الجمهور قال مش عارف. تعالي اقعدي مكاني. تعالي اقعدي مكاني وقولي بقى براحتك. ما هي اصلها قاضي حرفين. احنا بيطلع دين ابونا. ايه رأي حضرتك بقى في الوضع ده ان آثارنا كلها في المتاحف الفرنسية؟ وضع جميل. ما انا بصراحة مش مستغربة يعني ردودك الحقيقة يعني. انت سامع حاسس فيه حته ساركازم؟ لا طبعا ازاي؟ انا شايف ان هو وضع جميل لانه يعني الحاجات محتوطه ومتشونه كويس وبيلمعوها وتمام. ويعني لو جت عندنا هيحصل ايه يعني؟ هنستفيد بقى من فلوسها. طب احنا دلوقتي مش مستفيدين؟ لا مش مستفيدين. حلو. حصل حاجه؟ زعلانه انت قوي يعني؟ ما انت أيوة عايشه في حياتك عادي وعماله تخشي في ريليشن شيب وتطلعي من ريليشن شيب وريباوند وهارت بريك ولا في اي مشاكل. ايه ما اتأثرت يعني بعدم وجود الرقص نفرتيتي في مصر؟ عادي. بعدين هي جت علينا احنا يعني العالم الثالث المزبله كلها حاجتها محطوطه هناك في البريتش كونسل ده ولا البريتش ما اعرفش اسمه ايه. ايه يعني هنيجي احنا نقف بقى زي الفلوطه؟
احنا بقول لك الدنيا متلصمينها بالعافيه، المكالمه اساسا بنقول كلمتين ونقفل، هنقعد نفتح في حوارات وايه هات لي البتاع ومش هات لي، وبعدين هو ايه اصلا ايه راس نفرتيتي دي؟ ايه راس نفرتيتي دي؟ قطعه من الطوب. المهم الانسان حضرتك في الخطاب او في اللي قلته على المنصه أيوة. كنت بتقول ان في جوانب ايجابيه في المجتمع الفرنسي، حضرتك حبيت تستلهم منها. طبعا هو في كذا حاجه طبعا. رقم واحد اعتقد هي تجاره السلاح، صناعه السلاح وتجاره السلاح. انا بحب قوي الحته ديت هنا في المجتمع الفرنسي وبتعجبني جدا، ودي من الحاجات اللي انا شايف ان احنا المفروض نركز فيها ونحاول ان احنا ان شاء الله باذن الله نقوم صناعه السلاح عندنا في مصر، ان احنا في منطقه قذره زي ما انت عارفه، الناس كلها عماله بتخبط في بعضيها. فتخيلي بقى لما نبقى احنا اللي بنبيع للناس دي، واحنا بقى اللي نقول لهم بقى انتوا عندكم مشكله في حقوق الانسان. يعني لبنان تيجي تشتري مننا سلاح فنقول لا معلش بقى، موضوع الناس اللي بتضرب نفسها بالكرابيك دي مش هينفع مثلا. يعني نفسي بقى نفسي نبقى احنا في المنطقه في الحته دي. طيب رقم 2 مساله عنف الشرطه ضد الاقليات، دي جميله جدا وبيعجبني قوي ازاي المجتمع الفرنسي بيعرف يعملها وفي نفس الوقت يعني ما يحسش ان في مشكله عادي. العنصريه عموما بتعجبني لان هي احنا عندنا مشكله اصلا في مصر، انه موضوع الطبقات في مين يركب مين ومين هيشخط في مين ومش عارف ايه، الحاجات سايحه في بعضها شويه في مصر. فعشان كده ساعات بيحصل ايه الجليتشات الصغننه اللي هي بتسبب ان بعض الناس تقول لك الظلم المجتمعي وبتاع. هنا كل حاجه منظمه، كل حاجه كلر كودد. يعني ورق الضرايب الازرق غير الاحمر غير الابيض، برضو المواطن الازرق غير الاحمر غير الابيض. ده واحد كل الضابط مثلا بيعرف يعني بشكل دقيق جدا ايه هي كميه العنف اللي المفروض يستخدمها مع السسبكت. حاجات منظمه، نفسي احنا نبقى منظمين كده. احنا عندنا الدنيا بتخش في ممكن واحد اسمر سايق عربيه مرسيدس فانت توقفه وتقول انت ولا انت مش عارف ايه، فيطلع مثلا ابن وكيل نيابه، فالحاجات تتلخبط. فاحنا عايزين ننظم المسائل دي. احنا جربنا ننقل هذه التجربه بتاعت الكلر كودنج دي، بس نقلناها فقط في النمر بتاعت العربيات، ما كانتش ناجحه قوي. لو نمر الظباط بتبقى سوداء والنمر البني ادمين العاديه بتبقى بيضاء، وبرده يعني المفروض العكس. في اي حاجه تانية بتعجبك في المجتمع الفرنسي؟ احنا قلنا العنصريه. قلنا العنصريه. الفلوس ده بيعجبني ان هم معاهم فلوس. حضرتك عارف الفلوس دي كتير قوي قوي. حضرتك عارف الفلوس دي معظمها جاي منين؟ ايه حاجه عيب ولا ايه؟ الفتره اللي حضرتك ما بتحبهاش استعمار. لا هنرجع بقى نقول استعمار بقى وقله ادب وماشي. يعني فلوس جايه من الاستعمار. طب ما تيجي انت يا غلفدان، ايه مشكلتك مع موضوع الاستعمار ده؟ يعني هم مثلا كانوا بيجوا عندنا يعني ايه يحتقروا المواطن الاسمر، واحنا دلوقتي يعني بنبوسه. ايه المشكله يعني؟ هم ايه كانوا بيسجنوا الناس وبيعملوا قوانين تظاهر تمنع المواطنين ان هم يتظاهروا ضدهم. طب احنا بنعمل ايه؟ ماشي. ولسه في فلوس برضو، حتى الفلوس اللي لسه خلاص. لا ليه بس؟ عشان ما تقوليش ان انا قمعتك. لا خلاص. لا لحسن انا قمعتك ولا حاجه. قمعتك؟ لا طبعا العفو. ايوه باين برضو الصدق في نبره صوتك. طيب انا مش متاكده الكلام ده حقيقي، يعني هو حضرتك الحاجات دي عجباك؟ في برضو الاصرار المخلص على انكار جرائم ومذابح الماضي، دي برضو بحبها قوي. ما انا ما كنت يعني عشان كده قلت اتاكد منها. في اي واحد راندم كده في فرنسا دي واساليه كده في الشارع ايه ماذا تعرف عن الجزائر، هتلاقيه عارف 2 لعيبه في المنتخب. ايه اللي حصل بقى؟ الله صل على النبي. عايزين يبقى عندنا هذه القدره على اعاده كتابه التاريخ وانكار جرائم الماضي، لان دي برضه مفيده يعني. ماشي. مكتوب قدامي برضه هنا مجموعه من المشاكل اللي حضرتك رصدتها في المجتمع الفرنسي، وعندك اقتراحات سريعه وبسيطه لحلها. عشان في حد اوفندد بالسؤال ده تقريبا. حمام في رعايه الله. فندم ما يصحش. نستنى بقى لحسن حاجه تفوتها. طيب ماشي. انا يعني هستعرض المشاكل وحضرتك استعرضي كمان ولا يهمني. اقتراحات وحلولك من واقع الخبره المصريه. شكيت فيه بس كان بيسك الباب ورا الاستاذ. لا مش ده عبد الله. عبد الله لا دي ذراع اليمين. انا لما ما تقولش حاجه هو يجيبها لي. الموبايل كده على الحته اللي جنب السرير دي، او مادد ايدي مش معناه ان هو بيبقى معايا على السرير يعني. هايبوثيتيكال زي الهايبوثيتيكال الاولاني. هو اللي هيمد يجيب الموبايل. لا وفي بيننا وبين بعض بيلو توك، يعني بالليل كده بنقعد كده نتكلم على عملنا ايه النهارده. فيديو كول. بيلو توك. فيديو كول. بالفيديو ولا فندم انا خايف عليك يا فندم بتاع ومش عارف ايه. كان طلع لنا تسجيل كده بس الحمد لله يعني ربنا ستر.
المشاكل اللي حضرتك رصدتها واحده مشاكل منهم بقى ايه بس ربنا ما يجيب مشاكل. لا في المجتمع الفرنسي. طبعا مليان مشاكل. طيب انتشار الالحاد طبعا. ايه حله؟ هو ما هو برضه مشكله الالحاد دي جات لهم من الثوره الخروره اللي وقعوا فيها في القرن ال 17 ولا ال 18 ديت، وقال لك بقى لا للكنيسه ولا للمش عارف ايه، وشوفي دلوقتي منظرهم بقى عامل ازاي. يصعب على الكافر، ماشيين بالمؤاخذه في الكلمه الدنجلبري بلاش تترجم لهم دنجلبري دي، واتمنى انك كنتش عارفه معناها. فطبعا مشكله الالحاد دي علشان تتحل هي ومشاكل تانية كتير في المجتمع الفرنسي، نبدا حمله في الاعلام الفرنسي لتشويه الثوره الفرنسيه، ونقول ان دي كانت مؤامره من استونيا والحمد لله نجحنا فيها وبتاع، ورجعنا تاني فرنسا رجعت تاني لينا، وندعم بقى ايه قوانين المسيحيه تاني. طيب اوكي، انتشار الشذوذه في المجتمع الفرنسي. ايوه ده اللي هو المثليه الجنسيه. اسمها الشذوذه. اوكي هنهزر بقى. طيب. هنهزر في الثوابت كمان دي بالذات، الثوابت ما نلعبش في الثوابت. انا عندي اصل بص، موضوع الشذوذه ده انتوا برضو هتبهدلوا الدنيا انتوا مش فاهمين انتوا بتعملوا ايه. انا دلوقتي عندي المجتمع دوت عامل زي ايه لما في الكلمه كده الزكيبه، ماشي؟ هذه الزكيبه لازم عشان تستقر تبقى ايه من تحت كده مبططه. انت بقى تيجي تقوم تطلع لي اقليه من هنا، اجي انا احط الزكيبه تقوم تيجي كده، تحط لي اقليه من هنا تقوم الزكيبه تعمل كده. تعدل بقى؟ لا ما تعدلش. انا المجتمع بالنسبه لي هو حديقه حيوان، ده بياكل لحمه، ده بياكل خس، ده بياكل عظم. ينفع انا اكل القرد عظمه؟ هيتبع عليا. تاكله لحمه. اكله لحمه. لا لحمه حل الشذوذه. انا عندي حل كويس جدا لموضوع الشذوذه ده، لان برضه هي مش في مشكله في فرنسا بس، مشكله في دول ثانيه كتير، مش عندنا طبعا مفيش الكلام ده. فطبعا حل الشذوذه حل بسيط جدا، نحبس الشاذ. طيب انتشار حالات استقلال الفتيات عن منازل اهاليهم في المجتمع الفرنسي بسبب صغر حجم المنازل. نحبس الفتيات كلهم؟ مش في حته واحده يعني، كل واحده نحبسها في بيت او في اوضتها. ارتفاع اسعار الخضروات والفاكهه في فرنسا دي اوريدي احنا بدانا فعلا في محاوله حلها. لو نزلت اي سوق في اي حي قذر في باريس هتلاقي كل اللي بيبيعوا خضار مصريين. مفيش حل تاني؟ حل تاني غير دي؟ ارتفاع. ما انا لو في حل تاني انا كاتبه والناس سقفت خلاص يا ابو الفداء، نتوكل على الله. ماشي، انا بس مش عايزه. ماشي، انا افتكرت حل تاني. انت حر. والله سبحان الله ما بيعرفش افتكرت ازاي. انا برضو بقترح عبد الله انت بتضحك عليا يا عبد الله، امال الناس تعمل ايه؟ كان عندي اقتراح برضو ده، يعني حاولت ان انا اوصله للساده المسؤولين. هنبدا بالاستاذ هيوجو وبعدين بقى الاستاذ سباستيان، هم هيوصلوا ان شاء الله صوتنا للساده المسؤولين من خلال الكاميرات. انه لماذا يعني ما مشكله ارتفاع الخضروات دي جايه منين؟ عرض الطلب. الاقتصاد معروف ان هو عرض الطلب، انت كل ما يكون في حاجات قليله يبقى الحاجات بترخص، الحاجات بتزيد بتغلى، صح؟ حاجه كده. فاحنا عايزين نزود المنتوج من الخضروات، ننزل الجيش يزرع في الاراضي وما ينفعش ضرايب. النقص الحاد في الشطافات في البيوت الفرنسيه وتاثيره على ثقه المواطن الفرنسي في نفسه، واضح من البودي لانجوج المميز للفرنسيين. انا بقول انه دي برضو لغز ثقافي وحضاري وبيكشف كتير عن الشخصيه الفرنسيه وعن جاهيتها واعتزازها بنفسها، لانه يعني ما احنا ما نغسل ايدينا بالميه، ايدينا نفسها. يعني انا لو ماشي في الشارع دلوقتي حافي لا قدر الله ودوست لا مؤاخذه في الكلمه، هجيب منديل ما هروح الشطف. وحضرتك ماشي. في تسقيف كده حذر. ناس برضو مش عايزه تكشف عن دواخلها قوي. حضرتك عرفت الدواخل دي منين؟ ما هو باين الناس كده، ما جايين منين؟ جايين من يعني ماشي كله نازلين بيه. مش عايز اعلان بقى. طيب يا فندم، مشكله كبيره. انا عندي اقول. طيب يا فندم مش بقول، انا بقول اتفضل. ربنا فتح عليا اهو، افتكرت بقى تسيبيني اقول. اتفضل. مشكله الشطافه دي انا شايف ان هي وحاجات تانية كتير قوي موجوده في المجتمع الفرنسي. انت تقدري تغيري قناعه بالرغم من كل هذا التمسك في التقاليد والجبنه المعفنه والكلام ده كله. عايزه تقنعي المواطن الفرنسي باي حاجه، قولي له ان اليونانيين كانوا بيعملوها. اليونانيين بنكتب كده ولا يمين للشمال ولا شمال ليمين؟ اليونانيين يمين للشمال، خلاص يبقى احنا يمين شمال يمين. فاحنا نقول لهم انه هذه الشطافه كانت هي دي بقى الفلاسفه بيشطفوا وعامه الشعب لا يتشطفون. هو يقول لك لا دي جميله، بس لازم تفهميه ان هي اختراع جاي من الحضاره الغربيه، مش جاي من المواطن الاسمر. المخرج جاي يقول خير يا باشا. طيب ماشي. منظم قوي العرض ده، حاجه جميله.
شكرا يا فندم. لا اوروبي يعني مستوى اوروبي. ايوه احنا في فرنسا برضه. طيب عظيم، احنا خلصنا الاسئله عموما. ده تعالى عزقني بقى قدام الناس. انا مش عايز اتكلم عشان عايز افتح على البلاوي اللي حصلت. طيب عشان الوقت زي ما المخرج بيقول احنا هنفتح هنفتح، عايزين نقفل للجمهور. احنا هنقفل اسئلتنا، نفتح الباب للجمهور انه يسال. ماشي تمام. يعني تقدروا دلوقتي تتصلوا تتصلوا. ما انا قلت برضه الدماغ دي مش تمام. ماشي تقدروا تتصلوا او تتصلوا. اتصلوا عشان هننزل خالد بن الوليد بعدين نجيب البسه. التريق يا فندم، التريق طبعا براحتك. بس لا سوري، مش عايز اشوف الجانب المظلم من الاسكندريه. الجانب بقى اللي هو اللي بينتخب سلفيين على طول. يا سلفيين يا شاذوانه بقى. الميكروفون جاهز ولا هنجيب للناس سندوتشات بقى ولا هنعمل ايه؟ خير يا باشا. السؤال الاول. لا انت عكست حضرتك، المفروض تنور الصاله. معانا السؤال الاول. ايوه خير. انا في ناس بقى ما دفعتش وهتسال، انا حاسس بقى محتاجين عبقريتك يا استاذ. نحل مشكله سد النهضه ازاي في رايك انت كده؟ حلوها. مش انتوا عايزين تحلوها؟ انتوا حلوها بابا. ما عندكش يعني انا لو قلت لك دلوقتي على الحل انت هتروح تنفذه يعني؟ رحت انت تقول لهم بقى. ما احنا بنتكلم في كل حاجه وكل حاجه معمول حسابها وكل حاجه تحت السيطره وكل حاجه تمام، وبنضرب اسمها ايه ميكسد سيجنالز عشان نلخبط كل المواطن بتاعنا والمواطن بتاعهم. انا اتكلمت في الموضوع ده على فكره من قبل كده وقلت انه المشكله دي هي بس مشكله كوميونيكيشن، علشان احنا تفاوضنا بخصوص هذا الموضوع وحلينا المشكله فعلا، بس هم الاخوه المتخلفين ما فهموش ان هي مشكله اتحلت. فعشان كده هم لسه فاكرين ان في مشكله بس هي اتحلت، بس هم مش عارفين. بدي حل من سيادتك للموضوع السوري. حضرتك سوداني صح؟ طب ليه مركز في الشأن السوري متركز في الشأن السوداني؟ اثنين. عايز الاثنين؟ اوكي. انت دافع كام؟ دافع 20 و5 زياده مش بعرف ايش. ما ده زيك زي اخواتك يا حبيبي. عايز سوري ولا صيني؟ ممكن احل لك المشكله بقى الشأن الصيني دلوقتي واحنا قاعدين، هو بلاش الكلام. قول يا باشا. قلت خلاص هو ده السؤال؟ عايز نحل لك الشأن السوري؟ طب شوف نفسك الاول يعني. حل لنا الشأن السوري. ما مشكله الشأن السوري طبعا انت عارف ان انا يعني اكيد عندي حل للشأن السوري. شكرا يا فندم. في سؤال ثالث هنا؟ لسه ما جاوبتش. ايه يا ماما؟ اتفضل. ده الناس جايه اصلا عشان الحته دي. انت اصلا مش عارف تجاوب. لا والله هجاوب. اتفضل. احنا اوريدي عرضنا عليكم قبل كده نجمع راسين في الحلال وكانت الدنيا ماشيه تمام. انتوا رحتوا قعدتوا في الكافيه القذر بتاعكم دوت امرتوا وفكيتوا البتاع، مع انه كان زمانكم دلوقتي عايشين تمام بتتعاملوا معامله الصعايده. حد سامع مشاكل في الصعيد؟ مع ان في بلاوي يعني اوسخ من اللي بيحصل عندكم، بس حد سامع حاجه؟ احنا عندنا نستطيع، عندنا الاله الاعلاميه ونستطيع ان احنا نقول انه تمام. فانتوا انضموا واي حد عايز ينضم من اي دول عربيه ثانيه عشان سامع لهجات في الضحك يعني اي حد عايز ينضم احنا يعني حضن مفتوح طبعا زي ما انتم عارفين ويعني مفيش مشاكل. في سؤال ثالث هنا وفي سؤال هنا وسؤال هنا. التذاكر ما كانتش كده. 4 اسئله يا فندم. اهلا وسهلا. في سؤالين هنا؟ اتفضل استقرب يا عبد الله ودي. اعطينا اذا بتحب حل القضيه الفلسطينيه. لا عجبني قوي اذا بتحب يعني لو المشكله مؤرقاك بالقدر الكافي اعطينا حل للمشكله الفلسطينيه. يعني هو مين ما حلش يعني؟ جت عليا انا ما هحل، ما هحل انا كمان. طبعا المشكله الفلسطينيه هي انا قلت قبل كده برضو ان هي مشكلتها بتبدا عندما تتوقف عن كونها مشكله. طول ما هي مشكله احنا تمام عشان احنا لينا دور في المشكله وتمام. وبرضو يعني انضموا يا جماعه، اللي عايز ينضم ينضم. سؤالي ليك قنديل، عامل ايه مع اللغه الفرنسيه؟ حتى بتكلم مين؟ ليك انت كسرت الحاجز الثامن. يا استاذ محمد. التاسع. انت في شو تاني يا ابني. عامل ايه مع اللغه الفرنسيه؟ اللغه الفرنسيه طبعا احنا تعلمنا من واقع احتكاكنا بالمجتمع الفرنسي انه يعني هو لو عايز تكسبه اخسره. فطبعا اللغه الفرنسيه انا يعني خدت عهد على نفسي ان انا لن اتحدثها
ولو دفعوا لي يعني كنوز من المال، لان الناس دي ما تستحقش. لو تقرا في تاريخنا المصري العظيم تجد مثلا ان الرئيس السادات رحمه الله كان يتحدث الفرنسيه بطلاقه، وما كانش حد تاني بيعرف يتحدث معاه بالفرنسيه بطلاقه. انا في مواطن لبناني كده من يومين قال لي ان المواطن الفرنسي دي فويس نوت، دي انت مش بتتكلم. اتفضل. قال لي ان المواطن الفرنسي شبه السوسته كده، طول ما انت حاطه تحت جزمتك بيبقى تمام، اول ما الجلد بيفط في وشك كده وتعقيبك يعني. انا بحب اللغه دي طبعا في الكلام عن الاخر. حطه تحت جزمتك وانت دين امه والكلام ده، انا احب كده. انا سعيد ان انا اتعرفت على حضرتك عموما. وسيب لنا رقمك يعني علشان هنحتاج نعمل شغل مع بعضينا. انا بجيب جواكت جلد من بورسعيد وفي حاجات كده. طيب في سؤال هنا لحد ما. سؤالي للأخ الكبير هو ايه رأي حضرتك في الألم اللي خده الرئيس الفرنسي، وهل في أي توازي ما بين الطريقة اللي اتعاملت فيها الدولة الفرنسية مع الاعتداء على موظف أثناء اعتداء انا ايوه حصل في مصر؟ انا ما شفتش الفيديو، انا قرأت بس كده عشان انت عارف انا يعني قارئ هيدلاينز بس. فهو لقيت مكتوب ان هو الرئيس الفرنسي اخذ ألم من مواطن، فقلت طب جميل، ده تعبير عن الحب ما بين الشعب وما بين الرئيس، اداله هدية. بعدين لقيتهم حبسوه، فقلت لا مستحيل حاجه زي كده تحصل عندنا في مصر. يعني لو في مواطن مصري ادى ألم مش بقى الرئيس، يعني لرئيس المجلس المحلي ده له ألم، ده يعني الراجل فعلا هيشيله من على الارض، يشيله ويكتب له شقه في اسكان الشباب، شقتين في اسكان الشباب، مساكن الاسمرات. انا عاجبني قوي اسم مساكن الاسمرات ده، معلش على الخروج من الموضوع، بس دي كانت من الحاجات القليله اللي انا اقترحتها ونفذوها الحقيقه. يعني قلت لهم ليه نسمي الامل والزهور والحاجات المتنيه دي ما نسميها الاسمرات عشان الناس تسكن فيها. الاسمرات مواطنين اسمرات يسكنوا في الحي الاسمرات، وسكنوا فعلا الحمد لله، وكانت حاجه جميله. فانا استغربت بصراحه من قسوه النظام الفرنسي في التعامل مع هذا المواطن اللي حب يعبر عن حبه وتقديره للرئيس واداله قلم. فمش عارف يعني دي برضو من ضمن الحاجات اللي احنا محتاجين نعلمها لهم. انتوا يعني بالراحه شويه يا جماعه، بالراحه، يعني ترخي وتشد، ما ينفعش كله كده قمع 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 قمع، لان هنا في قمع جامد. ما اعرفش حضرتك برضو عشت هنا شويه ولا لا، قمع جامد قوي في التسفيخ برضو بالاقلام وكل حاجه، بس يعني كلر كودنج زي ما قلنا. في سؤال هنا. حضرتك بتحب بوريس جونسون؟ انا احب ماكدونالدز اكتر بصراحه. طيب اعتقد ده كان اخر سؤال، وبعدين انا عندي سؤال شخصي لحضرتك لو تسمح. سؤال شخصي؟ يعني استني بعد العرض. احنا هنروح من بعض فيه، عايزه تقبضي تلاقيكي. هو بس انا عندي سؤال، يعني في ظل الظروف اللي العالم كله بيمر بيها دلوقتي، حضرتك كان عندك خطه او استراتيجيه عشان تحقق اللي حضرتك حققته هنا ده في فرنسا؟ طبعا يعني غالبا لا يخفى عليكي بعد اللي انت شفتيه النهارده دوت ان انا لا اؤمن بالخطط ولا اؤمن بالتنظيم، وبعتقد ان الحاجات دي بتقل من بركه الحاجه، وبحس ان هي فيها كمان استغفر الله العظيم يا رب، استغفر الله العظيم يا رب، يعني قله ذوق مع ربنا سبحانه وتعالى، ان انا اقعد اخطط واعمل حساب بقى لو مش عارف. ما احنا خططنا يا اختي ومش هديكي شفتي اللي حصل. ويعني انا بشعر ان انا بما ان انا نياتي صادقه وسليمه، وطبعا ربنا سبحانه وتعالى ما كانش اصلا هيضعني في هذا الموقع اللي انا فيه ويأمنني على عقول هؤلاء الملايين، لانه ربنا هو نفسه اللي حطني هنا، فهو اكيد عارف انا هنا ليه وبعمل ايه، وانا بثق في هذا. واحنا كنا عرفنا ان نحقق كل هذه المنجزات والمشاريع الا بفضل وكرم من عند ربنا سبحانه وتعالى. طيب بالنسبه للعقول بقى اللي مؤتمن عليها دي، مش بتحس ولا عمرك فكرت في وقت انك ممكن تكون غلط؟ لا تعليق. طيب لا قصدي يعني مش بتفكر انك ممكن في وقت تكون غلط، مش شرط تحس يعني. انا اعتقد ان انا ان شاء الله باذن الله بفضل ربنا سبحانه وتعالى اذا كنت غلط فربنا باذن الله يخليني اطلع صح. اوكي طيب، بنشكر الساده الحضور وبنشكر الساده المشاهدين والى اللقاء في حوارات متجدده اخرى طول العمر بقى وعروض اخرى وحوارات شيقه من دي. شكرا يا جماعه.
apporter le truc. Ah oui, c'est pour toi le truc. C'est vous qui apportez le truc. Ah oui, c'est vous qui apportez le truc. اوكي معلش شوي عشان هنا الدوشه جامده قوي. انا بتحب مصر. أين بتمر مصر؟ Ah oui. هو عاوز يعرف حاجه من شويه سلاح عشان يعرف ايه السلاح المناسب ليك. انا بحب المقلي. بلاش الله اكبر في السياق ده يا فندم بعد اذنك. طيب ماشي بلاش. عايز تقول لي حاجه حضرتك؟ انت هدفك ايه من بيع السلاح؟ Et vous, dans quel but que vous اجيب حد يترجم ولا عايز حاجه تسمم؟ ما تضحكيش ما تضحكيش ما تضحكيش عشان تسيبيها. هنكمل على كده، هنكمل على كده.